شبيها الناس؟ شبيها الناس؟ جاي يسولف وين منتظر؟ شو هذا باوع على الساعة، قطع حديثه وبسرعة راح، قال له صار وقت الدواء. انت مو سألتني شبيها الناس، وهاي انت جاوبت نفسك، الناس مرضى وعملنا نهتم بصحتهم وبمواعيد دوائهم. خوش، منتظر ارواح الناس بيد امانه، علي عامل النظافة شبيه، بس حاجيته يقول لي فدوه بس اخلص الممر. هذا ما يفرق عن منتظر، هم ارواح الناس بيده. بيده ماسحه مو ارواح الناس. صحيح، بس المعقم بهاي الماسحه نحمي بيه كل الموجودين بالمستشفى من التلوث، ومثل ما تدري بعض المرضى مناعتهم ضعيفة واحتمال التلوث يكون خطر عليهم. شوف صادق، منتظر لمس بيده توفيقات كلش كبيرة بسبب دعاء الناس إله، هو قال لي بهالشيء. انت راتبك بقد راتبه وعائلتك مو اكبر من عوائلنا، بس ما يكفيك، تدري ليش؟ لان مهمل بعملك، وفلوسك مو بس ما بيها بركة، لا بيها حرام همات، لان عندك تقصير بعملك. اي طبعا عبالك الله من يسولف على الميزان، بس اللي عند العطار والبقال لا، كل عمل بيه اجر ومقابل اكو تضييع الحق الطرف الثاني، فيصير بيه حرام بقد وقت التضييع. خطيه جهالك ياكلون حرام بسبب تضييع وقتك بالسوالف.